بقى خليك طبيعي. الله. شباب شامم شي ريحة هيك شويط. لك ما في شيء، شبك انت من رعبة. شو من رعبة؟ ركبي عم ترجف. دير بالك، التفت وراك منيح وانتبه، ها اذا اجى حدا نبهني. لك لوين رايح بدك تطول؟ لك لا، شغلة ساعتين ثلاثة. لا اخذني معك. شو لا. لحظة. شو لحظة؟ امشي ها، ولا بخليك مسلسلك مثل الرقابة. لا لا شوفني دور معي على المسلسلات. لحظة، شو مالك شامم ريحة حس وصوت عم يعمل فيس؟ لك مزبوط. ولي حريقة! لك ما لك بسرعة! ولي! لك حدا شافنا نحن فايتين؟ لا ما بظن. الله لا يوفقك على المصيبة اللي وليتني فيها، بيتي من مفتاح ماني حاسس افتح. لك بشو بليتك؟ نحن بالعكس حاولنا نطفي الحريق واتصلنا بالاطفائية كمان. هات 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 يا الله. بسرعة. هلا انت متأكد انه بالتحقيق بكره ما راح يجيبونا وياخذونا سين وجيم؟ ما حدا شافنا. طيب والحريق بيمحي بصمات الايدين؟ ما بعتقد. وليه؟ اكلنا هوا. هلا قل لي وين الحمام؟ جوا. فوت. لا تنسوا الاشتراك في قناة شوف دراما ليصلكم كل جديدنا.